القطار من جرار وعربات قوة وعربات درجة أولى ودرجة ثانية وبوفيه بإجمالي سعة 490 راكبا، مقسمة على النحو التالي: 140 راكب في الدرجة الأولى و350 راكبا في الدرجة الثانية. وحرصا من الهيئة على اتباع درجات الأمان، فسيتم تصنيع دواخل هذه القطارات من مواد مقاومة للحريق، وسيتم تزويد عرباتها بكاميرات مراقبة عالية الجودة. وحفاظا على البيئة، فسيتم تزويد هذه القطارات بدورات مياه بنظام الفاكيوم للمرة الأولى، وهو نفس نظام دورات المياه المستخدمة بالطائرات. ولم تغفل الهيئة ولأول مرة أيضا حق أصحاب القدرات الخاصة في التنقل بأمان بالسكة الحديد، فقد قامت بتخصيص أماكن بالقطار مجهزة لهم. وقد حرصت الهيئة على توفير الرفاهية لمستخدمي هذه القطارات، فسيتم تزويدها بنظام فيديو لعرض الأفلام، وكذلك عرض التعليمات من خلال شاشة خاصة لكل راكب في الدرجة الأولى، وشاشات مركزية في الدرجة الثانية. وتتميز تكنولوجيا تالجو لتصنيع القطارات باستخدام سبائك الألمنيوم في تصنيع العربات، مما يقلل من وزن القطار، وبالتالي توفير الوقود المستخدم في الرحلة. كما أن سبائك الألمنيوم تكون مقاومة للصدأ، وبالتالي لا تتآكل من المياه المستخدمة في نظافة القطارات وصيانتها. وكذلك تضمن تكنولوجيا تالجو توفير الراحة العالية التي سيشعر بها الراكب أثناء الرحلة، خاصة في المنحنيات. ووفقا لبنود المناقصة، فإن شركة تالجو تلتزم بتأهيل إحدى ورش الهيئة وتزويدها بالمعدات اللازمة لإجراء الصيانة المطلوبة لضمان جودة الخدمة على النحو الأفضل، إلى جانب التزامها بتدريب العاملين بالسكة الحديد على أحدث أساليب الصيانة العالمية. وقد بلغت قيمة التعاقد بين الهيئة القومية والشركة حوالي 100